أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة هود مكية بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته